السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس ديال الكور ريغولاريزاسيون دو ستوك. دونك قبل ما نبدا في ليكزيرسيس غادي نشوفوا واحد لا سانتيز ديال لو كور، يعني داكشي اللي شفنا في الفيديو الاول. دونك بالنسبه لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو في الاخر ديال العام، خاصنا نديرو انولاسيون دو ستوك initial ونديرو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. فاش كنهضروا على لا ريغولاريزاسيون دي ستوك كنهضروا على لا كلاس 3، يعني لي كونت دو ستوك. دونك هنا عندنا مارشانديز، matière et fourniture consommables, les produits en cours, produits intermédiaires et produits résiduels, produits finis. وكنهضروا على لا كلاس 6، يعني لا كلاس ديال لي شارج. هنا عندنا variation دي ستوك دو مارشانديز، variation دو ستوك دو ماتيير اي فورنيتور كونسومابل. وكنهضروا على لا كلاس 7، يعني لا كلاس دي برودوي. هنا عندنا variation du stock de produits en cours, variation du stock de biens produits, variation du stock de services en cours. Donc une fois كنهضروا على stock يعني كنهضروا على les comptes de stock ou les comptes de variation de stock. بالنسبة لو سولد دو لا فارياسيون دو ستوك، بالنسبة لي برودوي يعني ستوك دو برودوي، مثلا برودوي انترميديير، برودوي ريزيديال، برودوي فيني. إلا عندنا ان سولد ديبيتور يعني ديمينيسيون دو برودوي، وإلا عندنا ان سولد كريديتور يعني اوغمونطاسيون دو برودوي. بالنسبة لي شارج يعني ستوك دو مارشانديز، ستوك دو ماتيير بروميير، ماتيير فورنيتور كونسومابل إتسيتيرا. إلا عندنا ان سولد ديبيتور يعني اوغمونطاسيون دو شارج، وإلا عندنا ان سولد كريديتور هذا يعني ديمينيسيون دو شارج. دونك غادي نشوفو واحد ليكزامبل ديال ستوك دو مارشانديز. هنا عندنا marchandises, variation du stock de marchandises. Donc هنا عندنا stock initial يعني stock final ديال n-1. donc يعني خاصنا نانوليو هاد لو ستوك. donc annulation de stock initial. donc خاصنا نكريديتيو هاد لو كونت باش نسولديو. باش نحترمو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل، اون فوا نكريديتي واحد لو كونت خاصنا نديبيتي واحد لو كونت اخر. هاد لو كونت هذا هو فارياسيون دي ستوك دو مارشانديز بنفس المونطون اللي هو مونطون دو ستوك انيسيال، وخاصنا نديرو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. ديما باش نحترمو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل، هنا درنا ديبيتي لهاد لو كونت دو مارشانديز، خاصنا نكريديتيو لو كونت دو فارياسيون دي ستوك دو مارشانديز بالمونطون دو ستوك فينال. هنا بالنسبة للستوك دو مارشانديز غيكون عندنا ان سولد ديبيتور اللي هو ستوك فينال، وبالنسبة للفارياسيون دي ستوك دو مارشانديز كيكون عندنا ان سولد كريديتور الى ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال. في هذه الحالة عندنا ان ستوكاج يعني ديمينيسيون دي شارج، وإذا عندنا ان سولد ديبيتور يعني ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال. في هذه الحالة عندنا دي ستوكاج يعني اوغمونطاسيون دي شارج. نشوفوا واحد ليكزامبل ديال ستوك دو برودوي فيني. دونك عندنا برودوي فيني فارياسيون دي ستوك دو برودوي فيني. دونك بنفس الطريقة خاصنا نديرو لانولاسيون دو ستوك initial. خاصنا نحترمو لو برينسيپ دو لا بارتي double
خاصنا نديرو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دونك هنا عندنا ان سول ديبيتور يعني ستوك فينال. بالنسبه للفارياسيون ستوك دو برودوي فيني كيكون عندنا ان ستوك كريديتور الى ستوك فينال كبر ستوك انيسيال يعني ان ستوكاج يعني اوغمونطاسيون دي برودوي. عندنا ان سول ديبيتور يعني ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال يعني دي ستوكاج يعني ديمينيسيون دي برودوي. دابا غادي نشوفو لو كا نيميرو 1. دونك عندنا هاد لا بالانس افون انفونتير دو لونتربريز X فيها لي زيليمون سويفون. دونك بالانس افون انفونتير يعني قبل ما نديرو لي طرافو دو فان ديكزيرسيس يعني قبل ما نديرو لانفونتير اكسترا كونطابل. عندنا ستوك دو مارشانديز ستوك دو ماتيير بروميير achat دو مارشانديز achat دو ماتيير بروميير وهادو كاملين عندهم ان سولد ديبيتور. لانفونتير اكسترا كونطابل فاش درنا لانفونتير اكسترا كونطابل عندنا هاد لي مونطون 20,000 بالنسبه ستوك فينال دو مارشانديز 50,000 بالنسبه ستوك فينال دو ماتيير بروميير. Donc le travail à faire, passer les écritures d'inventaire, présenter les comptes de stock et de variation du stock, extrait du grand livre, présenter les extraits de la balance, du bilan et du CPC après inventaire. Donc solution, donc l'étape l'oula, l'annulation du stock initiaux. Les marchandises يعني la date de fin d'exercice خاصنا نديبيتيو variation de stock de marchandises le montant de stock initial نسولديو هاد لو كونت de marchandises يعني خاصنا كريديتيو le montant de stock initial. بالنسبة l'annulation de stock initial de matière première نفس الشيء غادي نديبيتيو variation de stock produit fini le montant de stock initial يعني le stock اللي عندنا في la balance avant inventaire وخاصنا نانوليو ولا نسولديو le stock de matière première بنفس le montant اللي هو montant de stock initial. بالنسبة les écritures de constatation de stock final donc بالنسبة les marchandises خاصنا débiter stock de marchandises le montant de stock final هذا المونطون هذا جبناه من l'inventaire extra comptable. غادي نكريديتيو variation de stock de marchandises le montant de stock final. نفس الشيء بالنسبة للستوك فينال دو ماتير بروميير في نفس لا دات. Donc غادي نديبيتيو ستوك دو ماتير بروميير le montant stock final وغادي نكريديتيو variation de stock de produits finis بنفس le montant. Donc voilà au niveau de grand livre بالنسبة لي marchandises. Donc هنا عندنا stock initial خاصنا نانوليو لو ستوك انيسيال ونديرو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دونك هاد الحالة عندنا ان سولد ديبيتور اللي هو لو ستوك فينال ديال 20,000. بالنسبة للفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز فاش درنا انولاسيون هنايا لو ستوك انيسيال درناه في الكريدي. دونك هنايا خاصنا نديبيتيو هاد لو كونط باش نحترمو لو برانسيب لا بارتي بل. نفس الشيء فاش درنا لا كونستاتاسيون درناه في الديبي. دونك هنايا خاصنا نديروه في الكريدي بالمونطون دو ستوك فينال. هنايا في هاد الحالة عندنا ان سولد ديبيتور يعني ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال. نفس الشيء بالنسبة للماتير بروميير عندنا ان سول ديبيتور ديال 50,000
وبالنسبة للفارياسيون دو ستوك دو ماتير بروميي في هاد الحالة عندنا ان سولد كريديتور يعني ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال. دابا غادي نشوفو لا بالونس ابخي انفونتير. دونك بالنسبة للمارشانديز غادي نلقاو هاد لو سولد هذا دونك 20,000. بالنسبة للماتير بروميي هنايا في لو كرون ليفر لقينا ان سولد ديبيتور ديال 50,000. دونك هنايا عندنا 50,000 سولد ديبيتور. بالنسبة لهاد لي كونط ديال اشا د مارشانديز و اشا دو ماتير بروميي هادو ما وقعش ليهم تغيير. دونك هنايا غادي يكون عندنا نفس لي مونطون. وبالنسبة للفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز عندنا ان سولد ديبيتور ديال 30,000 هو اللي غادي يكون عندنا في لا بالونس ابخي انفونتير. فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز 30,000. بالنسبة فارياسيون دو ستوك دو ماتير بروميي هنايا عندنا ان سولد كريديتور هو هنايا السولد كريديتور ديال 15,000 هو اللي غادي نلقاو في لا بالونس ابخي انفونتير. دونك بالنسبة للبيلون اكستري دو بيلون هنايا في البيلون غادي نلقاو لي كونط دو ستوك يعني ستوك دو مارشانديز و ستوك دو ماتير بروميي. دونك هنايا غادي نديرو 20,000 بالنسبة لستوك دو مارشانديز و 50,000 بالنسبة لستوك دو ماتير بروميي. دونك هما اللي غادي نلقاو في البيلون 20,000 50,000. هنايا ما عندناش بروفيزيون يعني لو نيت غادي يبقى هو ما هادشي يتغير يعني 20,000 50,000. بالنسبة ليكستري دو سي بي سي هنايا خاصنا نحسبو لي بوست achat revendu de marchandises ou achat consommé de matières premières. Donc بالنسبة للachat de marchandises عندنا 430,000 و variation de stock de marchandises هو لقينا ان سولد ديبيتور ديال 30,000. دونك بالنسبة للبوست 611 achat revendu de marchandises قلنا هو achat de marchandises ناقص variation de stock يعني 430 ناقص 30,000 دونك يعطينا 400,000. دونك achat revendu de marchandises كيساوي 400,000. وبالنسبة للachat de matière première عندنا 520,000. variation de stock de matière et fourniture لقينا un solde créditeur ديال 15,000 يعني ناقص. دونك بالنسبة لو بوست 612 achat consommé de matière et fourniture يساوي achat de matière première ناقص variation de stock يعني 520 ناقص 15,000 يعني اللي غيكون زائد يعني 520 زائد 15,000 كيعطينا 539,000. دونك هاد لو سولد هذا وهاد لو سولد هما اللي غادي نلقاو في السي بي سي. دونك هنايا au niveau ديال الشارج ديكسبلواتاسيون عندنا achat revendu de marchandises ب 400,000 و achat consommé de matière et fourniture ب 539,000. دونك فوالا سالينا لو كان نيميرو 1. فيديو اخر ان شاء الله غادي نشوفو كان نيميرو 2. لو لين غادي تلقاوه في لا ديسكريبسيون ولا في الاخر ديال هاد لا فيديو هادي. السلام عليكم.